مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. أهلا وسهلا فيكم بقناتي كوكيز كيتشن، مطبخ كوكي. اليوم رح نعمل مع بعض كيكة كتير طيبة وسهلة، مكوناتها بسيطة وطريقة تحضيرها كتير بسيطة وسهلة. خليكن معنا لنشوف المقادير. كيكة اليوم هي كيكة البرتقال، رح نساويها بطريقة جديدة بالخلاط، ما بدنا خفاقة. المقادير مثل العادة موجودة على الشاشة، بتلاقوها كمان مكتوبة بصندوق الوصف إن شاء الله. تعالوا نشوفهم سوا. أول شي بدي قالب كيك، بدي بطنه بورق زبدة لحتى يسهل علي إني طالع الكيكة منه. بدي 3 حبات بيض، نصف ظرف كريم بودرة الكريم كراميل، عندي كاسة سكر، كاسة زيت ذرة، ملعقة كبيرة فانيليا، نص بردقانة، بدي استعمل بردقانة مع قشرها، ما رح أقشرها. عندي كاسة حليب وكاستين طحين، وطبعا بدي ملعقة كبيرة من البيكنج باودر بنخلهم سوا، وبدي لوز مشرح للزينة. اليوم كيكتنا رح نساويها ما بدها عجانة أو خفاقة، بدنا نساويها بالخلاط. هذا الخلاط رح أحط كل المقادير مع بعض ما عدا الطحين والبيكنج باودر بتركهم للأخير. أول شي بدي أعمله إنه بدي أقطع البردقان لشرايح رفيعة مشان يسهل علي خلطهم بالخلاط، ومشان مبين معي إذا في أي بذور بشيلها مشان ما تأثر على نكهة الكيك. بتأكد إنه البردقان ما فيه بذر، وبشيل الشقف البيضة هاي الكبيرة كمان مشان ما تأثر على النكهة أبداً. بعد ما شرحت البردقان وجهزته بتركه على جنب، وبدي انخل الطحين والبيكنج باودر مع بعض، بنخلهم على السريع وبتركهم مثل ما قلت على جنب لحالهم، ما بحطهم مع باقي الخلطة. هلأ بدي ابدأ بخلط كل المواد ما عدا البيكنج باودر والطحين. حطيت البيض، الفانيليا، ممكن تحطوا فانيليا سائلة إذا حبيتوا، البردقان كله مع قشره طبعا مثل ما حكينا، وبحط السكر. ممكن تحطوا السكر أقل إذا بدكم، أنا حطيت كاسة، وكاسة الحليب، وكاسة الزيت. مثل ما قلت لكم الكيكة كتير سهلة، وبتنخلط كلها بالخلاط على السريع. وبحط نص ظرف بودرة الكريم كراميل، هي بتطلع ملعقة كبيرة، أنا الملعقة اللي حملتها شوي صغيرة. هلا بنشغل لحتى يختلطوا كلياتهم ويصير القوام كريمي. وقلت بنرفع السرعة بالتدريج، وبتأكد انه خلطوا كلياتهم، ما بقي بردقان علقان بسفل الابريق. كتير منيح صار، بس رح اعطيهم خلطة سريعة وخلص بتكون جاهزة. هلأ بسكب الخليط مشان اقدر اضيف كمية الطحين والبيكنج باودر اللي عندي اياها. طريقة خلط الطحين طبعا مثل ما صرنا نعرف هي من اسفل للاعلى، ما بنضيفه على الخلاط ولا على الخفاقة. الطحين دائما بنحاول نضيفه بالايد وعلى مهل من فوق لتحت.
لحتى ينخلط كله. اتأكد انه ما فيه اي تكتلات مشان كمان يتوزع البيكنج باودر بشكل متساوي بكل المزيج. بعد ما صار الخليط جاهز بفضيه بقالب الكيك اللي بطناه بورق الزبدة وبصير جاهز للزينة. وبعدين على الفرن بحط عليه اللوز المشرح، طبعا هاي الخطوة اختيارية، اذا ما بتحبوا فيكم تستغنوا عنها. وبدخل القالب لفرن مسخن حرارته 180 درجة لمدة 50 دقيقة أو لحتى يستوي الكيك من جوا ومن برا. ومثل ما قلت سابقا نفحص الكيك بأنه نحط له عود خشبي، إذا طلع العود نظيف بيكون الكيكة مستوية، إذا طلع العود مبلل بيكون لسه بدها وقت. أنا حطيت الكيك مرق عليه 45 دقيقة، رجعت فحصته لقيت انه لسه مو مستوي من جوا. هلأ بتشوفوا كيف حطيت العود وطلع عندي العود مبلل، فرجعت تركته كمان 10 دقايق 12 دقيقة لحتى استوى الكيك كتير منيح من جوا ومن برا. يا عيني ما شاء الله، ريحة البرتقان عن جد رائعة رائعة. بنصحكم تجربوا، الكيكة مضمونة والطريقة مجربة مو مرة ولا مرتين، مئات المرات، وأكيد ما رح تندموا. بسم الله ما شاء الله، عن جد مو بس شكلها حلو، طعمتها كتير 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 طيبة. جربوها وأكيد ما رح تندموا. نصيحة مني، اكتبولي بالتعليقات إذا انتو جاي عبالكم شي طبخات أو أكلات حلو نساويها. يا عيني، هيك صارت كيكتنا جاهزة. يلا نقطعها سوا ونشوف طعمتها طيبة ولا لا. ما شاء الله كتير كتير طرية وهشة، اللهم صل على النبي، ولونها وريحتها عن جد غير شكل. هيك بنكون عملنا مع بعض أطيب كيكة برتقان بالخلاط. كيكة طرية هشة طيبة لذيذة مع كاسة الشاي المساء أو فنجان القهوة الصبح، ولا أروع. وهيك صارت كيكتنا جاهزة. صحتين وهنا. إذا حبيتوا الفيديو شاركوه مع أصدقائكم، ولا تنسوا اللايك واكتبولي تعليقاتكم الحلوة تحت الفيديو. وإذا حبيتوا أي وصفة جاية بالكم إنه نساويها ونعمل عليها فيديو اكتبولي بالتعليقات، وإن شاء الله تضلوا دائما بخير وسلامة، وباي.